مساء الخير، كيف؟ تمام؟ تمام. بارك. الحمد لله. شايف الجوال ده قاعد معك زول ولا شنو؟ بعرفك بنفسي، محمد عمر تاجر اراضي. جد عجبتني يعني السيف ده. السلام عليكم، وين يا حلو؟ خبر شوف، معك صديق تاجر بتاع التليفونات. والله كل مكالمة بتليفون جديد، بس انا الاخ كده جاي اتقدم لك. انا لا غير كيس نصر الدين الهادي. دي مطار جاي يصدر له طياره معاي ولا شبري خاصي حنق الكثير ما مسمع. الحمد لله. صلاح الدين عبد الله، طيب كثير عملة، نسيت دولارات كده القلب كلام فاضي. كل شيء باسمك. يا سلام يا سلام يا سلام يا بنت عاند بالكلام من دون سلام جاني السلام، من ضحكتك من الابتسام. محسوبك الداقوي شخصية جادة رسمية ما بتاعت لف ولا دوران، يعني ما عندي قروش لا عندي أموال، لكن بقدر أصونك وأعزك وما أخليك تحتاجي لحاجة. واضح ودغري، لا بلف ولا بدور، رزق اليوم باليوم، لكن راجل وسداد وبغير عليك من اي شيء. الهواء الطاير ده كان جاء لفحك بجاي، انا بقصد الهواء كف داح. طوال. كيف يا زلمه؟ بعدين يعني الحمد لله عندي غرفه كده يعني مبنيه بطين ولا اقدم ما عليك. مشكلة، ما مشكلة. يا سلام يا اخي. مشكلة. يعني قبلانا. قبلانا. ابشري والله، ابشري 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 يا طير، قايلين الفهم تجدير ارح. تفضل أبي، يلا. يلا يا سلام، ابشري ابشري.